سيادنا السلام عليكم مرحبا بكم في نوفيل ابيزود ديال ايبولا بولت. اليوم غادي نشوفوا معكم دي كومبوزون اللي مهمين في ان اورديناتور. هو لي ديسك دور. ان ديسك دور 3 تيرا غادي يكون للستوكاج، ان ديسك دور دو ديسك دور اس اس دي غيكونوا اون ريد غيكون فيهم لي جو و لي زابليكاسيون مهمين، و ان ديسك دور اس اس دي ام 2 اللي هو لو بلو رابيد غادي يكون فيه السيستم. غادي نبداو بالديسك دور اتش دي دي 3.5. كما كتشوفوا هنا عندنا ان ديسك دور 3.5 3 تيرابايت 7200 tours avec une connexion SATA. هذا il est plus dédié au stockage. Il a عندك des fichiers اللي باغي تغارديهم par exemple images, vidéos ولا des logiciels ولا des jeux تقدر ديرهم في هذا، لان ما غاديش تبقى تستعملهم بزاف وما كيطلبوش une rapidité كبيره ديال الديسك دور الا بغيتي تحلهم، بحال باغ اكزومبل دي زيماج ولا دي فيديو عاديين ماشي 4K، حيت 4K كيبغيو شويه دي ديسك دور بلو رابيد، و دي زيماج عاديين دي تروك اللي غادي تستوكيهم ما تبقاش تستعملهم او كوتيديان. هاد الديسك دور il est parfait pour ça، وخصوصا لا طاي ديالو كبيره كيقدر يهز بليزيور دوني 3 تيرابايت على الخير والخمير. سينو علاش غتقول لي علاش ما كتاخذش اس اس دي 3 تيرابايت؟ باسكو الاس اس دي باقيين غاليين، سكيفا كتاخذ دي كاباسيتي قلال pour d'autres utilisations حنا غادي نشوفوهم دابا غنشوفوا لي ديسك دور اس اس دي سامسونج 850 ايفو. الكاباسيتي اللي خديناه هي 250 جيجا وخدينا منهم جوج. حنا غنشوفوا علاش خدينا جوج وما خديناش غير واحد اون كاباسيتي كبيره. نحلو برومييرمون نشوفوا شنو كاين في لا بواط. عندنا سي دي درايفر والمانيوال. هذا ديسك دور اس اس دي ils sont plus rapides que les disques durs HDD اللي شفنا قبل، حتى هما عندهم كونيكسيون ساتا بحال الاخرين. ils sont plus robustes ما كيخسروش دغيا بحال الاخرين، و ils sont plus rapides كيقدر توصل لا فيتاس ديكريتور ديالهم 540 ميجا بار سكوند. لي HDD اللي شفنا قبل اللي فيه 3 تيرا كتقدر تفاري ما بين 60 و 80 ميجا بار سكوند بحال هكاك، سكيفي كتشوفوا لا ديفيرونس شحال كتكون كبيره. فاش كتنفع باغ اكزومبل في لي زابليكاسيون اللي كيستعملوا الديسك دور كيتلوداو بدغيا كيخدموا بلو رابيد. الويندوز بعدا كيولي يطلع 3 ولا 5 فوا بلو رابيد كو ان ديسك دور عادي. لي جو حتى هما كيتلوداو دغيا، اي حاجه كتكتب في ان ديسك دور كتولي تخدم بلو رابيدمون. علاش خدينا جوج؟ باش نديروهم اون ريد زيرو. ريد زيرو هو انك تلصقهم بجوج وكيوليو يعطيو كيبان لك ان ديسك دور واحد، ماشي كتلصقهم كيما دير الكولا وتلصقهم، لا كتستعمل ان لوجيسيال دو ريد اللي كيردهم بجوجهم اوطون كان سول ديسك واحد، وكتبقى عندك لا ميم كاباسيتي. هذا هو الريد زيرو. كاينين بليزيور ريد، مي حنا في هذا لوكا ديالنا حنا نستعملوا الريد زيرو. علاش غتقول لي غادي نديروهم بجوج بقى يبان لنا ديسك واحد؟ باسكو كتزيد حتى في لا رابيديتي ديكريتور. بحال دابا عندنا في هذا كيكتب 500 ميجا بار سكوند وهذا كيكتب 500 ميجا بار سكوند. فاش كنديروا مون ريد زيرو كيقدروا يكتبوا بلو رابيد. سا ايتي تيستي بحال في هذا البنش مارك هذا اللي غتشوفوا دابا ديال تومز هاردوير، داروا لو تيست هما وكتبين بان دو ديسك دور اون ريد سون بلو رابيد. فوالا هادشي علاش خدينا دو ديسك دور سامسونج. هنا غنشوفوا معكم ديسك دور بليكستور ام 2 ان في ام. هاد ان في ام حيت كاينين لي ديسك دور اس اس دي ام 2 ماشي ان في ام. ان في ام لا تكنولوجي خرجت ديرنييرمون elle rend les disques durs M2 plus rapides 2 à 3 fois. اجي نحلوه نشوفوا شنو كاين لداخل. بعدا في الشوفه الاولى كيبان لك الديسك دور صغيور كما كنقولوا حنا هنا صغيور ومطور. هذا الفيس باش كتشدو مع الكارت مير، و اون بارلون دو كارت مير ماشي اي كارت مير فيها هذا البور هذا M2. ردوا البال كاين شي واحد باغي يشري يتاكد بان الكارت مير ديالو سيبورت لي ديسك دور M2. الوغ هاد ام 2 هو لو بلو شير كاع في هادشي كله في هاد لي ديسك دور. غلا من سامسونج اس اس دي 2.5 وغلا ايفيدامون من الاتش دي دي 3.5. انا جي اوبتي بوغ هذا باسكو كوتي كاليتي بري مزيان، و لي فيه زوين هو ان في هذا الرادياتور هذا باش كيبرد شويه اون كا دو شالور ولا حاجه بحال هكا. هذا لا فيتاس ديالو كتمشي حتى ل 2.3 جيجا par seconde, ce qui fait bizarre.
2,3 هي 2300 mégas par seconde comparé à 500 mégas par seconde 5 fois plus rapide. ما بقى ليا غير نودعكم ونعطيكم رونديفو في حلقه جديده بان كومبوزون جديد ديال ابو لابول. سيادنا السلام عليكم.